عاملين ايه؟ النهارده انا عند المعلم سام ماشي. كان عندي ريحه بنزين في التانك، تمام. ما كنتش عارف مصدرها ايه بصراحه. فالجهاز ده تمام بيطلع بخار، هو موصله على التانك بريشر. بريشر للدخان، بحيث ان هو يعرف التسريب منين. السيله تاعت الفيول بامب هي. التسريب عندنا من ايه؟ من الترومبه بتاعت حط عليها البنزين. فلاش كمان فلاش. ترومبه البنزين بتاعتنا، استنى اعمل فوكس. ترومبه البنزين هي اللي فيها المشكله دي. تمام يا رجاله، ان شاء الله امرها سهل يعني باذن الله.